عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك غادي نمشيو نشوفوا داك ليكزارسيس اللي كنا درنا قبل. اخر تمرين شفنا انه خصنا ندخلوا واحد لوتيليزاتور يدخل لي واحد ان و ام و ان، يعني بحال داكشي ان عندي واحد العدد ولا بويسونس ديالو كندير ان اس 1 2 3 4 5 حتى لهذيك الام اللي عطاني لوتيليزاتور. فمثلا غادي ندير ديبي، غادي نبدا نحل في التمرين ديالي كيف ما وعدتكم في هذا التمرين ان شاء الله. غادي نحلو بدو بوكل امريكي. كنا شفناه بواحد الطريقه ديال بوكل وحده كنجمعوا واحد الفاريابل، ديك الفاريابل كنجمع داك الحساب ديالها كنجمعوا في واحد الفاريابل اخر وكنبقى غادي كندير داكشي بالتراكم. دونك غادي نديرو دابا بواحد دو بوكل امريكي. دونك غنحتاج واحد لونشي ان و ام. هنا غادي نجمع لكم كلشي في دقه واحده. دونك غنقول لي اكريغ تو سامبلومون، غنقول لي دوني دو زونتي مثلا، ولا نخليكم على خاطركم نقول لكم دوني ان اونتي كيف ما تولفنا عليا. ما كنبغيش نزرب عليكم بزاف. دونك ليغ ان اكريغ دوني لا بويسونس ياك لا بويسونس. ابخي ليغ ام يعني ديك القيمه الثانيه ام. ابخي غادي نحتاج واحد لابوك اللي هي بوغ. غنعطيو واحد الفاريابل لي اي. اول حاجه نمشي نكري ليه ديك الفاريابل اي فوالا باش ما ننساهاش. ابخي غادي نافيكتي ليها لاول مره واخر مره واحد ا ام ياك لو با واحد. دونك هاد لابوك شحال غادي تعاود من مره؟ غادي تعاود ام مره. دونك هذيك لا بويسونس غادي نعاود ندور بها هاد لابوك الام مره ياك. ابخي غادي نحتاج واحد لابوك الثانيه. دونك غادي نديرها تحت باش نزيد دي انستركسيون بيناتهم. دونك بوغ غادي نحتاج واحد الفاريابل جي. دونك غادي نعطي هاد البوكل هادي واحد الفاريابل اخر. دونك غادي جي فوالا كريت لها الفاريابل ديالها غادي افيكتي لها اول مره واخر مره واحد انا شوف كاين واحد لاسيوس. مثلا تخيل معايا هاد لابوكل وصلت الدوره الثالثه. دونك هادي ضربات 3 دورات اي شحال فيها 3. هنا مثلا بحال دابا تخيل معايا انا بغيت نقول هاد لابوكل الاولى الا وصلت الدوره الثالثه هادي الدور 3 المرات، هادي الا وصلت 5 دورات هادي الدور 5 دورات، هادي الا وصلت 6 دورات كنقول لها هادي الدوره 6 دورات، هادي 6 هادي 6 هادي 7 هادي الدوره السابعه هادي الدور 7 دورات غدور 7 دورات. هادي الا وصلت الدوره الثامنه هادي غادي الدور 8 دورات. غادي الدور ماشي غادي توصل للدوره الثامنه غادي الدور 8 دورات. دونك غادي نقول لها اي لو اي اللي وصلت لي. دونك الا جيت تشوف وتخيلتها في دماغك معايا واحد اي واحد اي فيها في الاول واحد، هادي شحال غدور من مره؟ فاول مره واحد غادي تدخل المره الاولى يعني كتساويها تحقق الشرط يعني اصغر من او يساوي واحد، واحد اصغر من او يساوي واحد كيساوي واحد. غتدخل لابوكل غادي تاكزيكوتا غتولي جي فيها جوج. دونك ما غاديش تاكزيكوتا علاش؟ حيت اي فيها واحد. دونك قطعا فوالا لقينا بان ظهرت الدوره وحده حيت لابوكل الاولى واصله يعني لابوكل اللي كتخدم بالفاريابل اي واصله يعني دارت الدوره الاولى. دونك تخيل معايا هادي دارت الدوره الخامسه. دونك هنا بحال قلتي واحد 5. دونك واحد جوج 3 4 5 و6 ما غاديش تو سامبلومون ملي غتطلع من الخمسه وغتطلع 6 غتولي الشرط ما محقق يعني ما غاديش تدور ديك الدوره السادسه يعني غدور 5 دورات اللي هي يعني الدوره اللي وصلت ليها لا بوكل الاولى اللي كتخدم بالفاريابل اي. دونك تو سامبلومون غنعطيها اي لو با واحد. دونك غادي تمشي بواحد الخطوه واحده ياك. ابخي غادي ندير فان بوغ ياك فان بوغ. دونك كيف ما كتشوفوا معايا راه ما درتش لي انستركسيون راه بحال درت غير السينتاكس بوغ فان بوغ عفوا فان بوغ. هاد بوغ الخود ديال من اين بوغ واش ديال هادي ولا هادي ديال هادي يعني اول وحده كتصادفها كتما طالعه كتلقى بوغ سداجه. دونك هادي كتطلع كتلقى فان بوغ يعني ماشي ديالها كتطلع الفوق منها كدير فان بوغ ديالها فوالا. ابخي غادي نحتاج واحد الفاريابل اللي هو اف ياك. ابخي غادي نحط هاد الاف غادي نحط فيه واحد القيمه غادي نحطها في لابوكل الاولى. دونك هذا راه اسيس ديال التمرين خصك تخيل معايا التمرين باش تحاول انت تولي تخرج التمارين. دونك هنا ماشي انت كتعرف التمرين كيفاش كيتخرج. دونك انت كتعمر في الباكاج ديالك باش انت اللي تحط لك قدامك واحد التمرين تعرف داك الميكانيزم كيفاش داير باش تحل به هذاك المشكل ديالك. دونك انا اف غادي نحط فيها واحد هنا وانا غادي نقول لكم علاش درت هاد لافيكتاسيون هنا درتها هنا داخل الوسط من لابوكل وما درتهاش هنا. دونك اف غادي نحط فيها واحد. ابخي غادي نمشي هذيك اف في لابوكل الثانيه غادي نحط فيها واحد اف هذيك اف غادي نحط فيها القيمه اللي كانت فيها قبل اللي هي اف اللي كانت فيها دابا واحد. غادي نحط فيها اف فوا ان فان بوغ.
دونك هاد لا بوكل الثانيه شنو كدير؟ اف كتشد القيمه اللي قبل منها وكتضربها في ان، كتشد القيمه اللي كانت في اف كتعاود تضربها في ان وتحطها في اف، تشد القيمه اللي كانت قبل في اف وتضربها في ان وتحطها في اف. ركز معايا مزيان. ابخي فان بوغ غادي يهبط لتحت وغادي يشد ليا الاس ويحط فيها لا قيمه اللي كانت قبل في اس زائد اف. اس واش عندي اخوت؟ ما عنديش. غادي نمشي نطلع نكرييها، نمشي نكرييها فوالا اس، حطيت اس. عندي واحد المشكل اخر اللي هو انا ديكلاريت القيمه اللي قبل اللي كانت عندي في اس، دونك تو سامبلومون نقدر نديكلاريها هنا حيت انا بغيتها مره واحده تولي فيها زيرو. دونك فوالا فيها زيرو وغادي نجمع فيها لا سوم، دونك زيرو ما كيأثرش ليا على لا سوم. ابخي غادي نمشي ندير لكم ليكزيكسيون ديال هاد الالغوريثم. ابخي من ندير لافيشاج يعني نافيشي لوتيليزاتور النتيجه ديالي لا سوم اي اس فان تو سامبلومون. ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. انا راه علاش كنطول في الفيديوهات وكنشرح مزيان حيت شحال من واحد كيكون عنده شي سؤال في راسو ما كتلقاش يجاوب. الا كنت كنطول انا في الشرح وكنشرح كل حاجه بدقه بدقه بدقه، هذاك السؤال تقدر قبل ما تسولني تلقاه في الجواب ديالك. دونك تركز معايا مزيان دقه دقه باش تفهم. فوالا غادي نعاود ندير لكم ليكزيكسيون دونك وغنديروا لا تراس يعني باش نعرفوا واش هذا الحل مزيان ولا ماشي مزيان. دونك ديبي اول حاجه الالغوريثم يبدا يعرف بان هذا هو البدايه اونتي، يحتاج ان و ام و اي و جي و اف و اس. اول حاجه غادي يديرهم من غير قاد الانستركسيون غيصاوب ليا ان هي الاولى ياك، ابخي غيصاوب ليا ام ياك فوالا، ابخي غيصاوب ليا اي اللي هي هذيك راه هي كتشوف فيها هي اي راني فين واصل. ابخي شنو غادي يدير؟ غيصاوب ليا جي ياك، ها جي صاوبه واش حط فيهم شي فالور؟ لا اف، ها اف، اف ماجيسكول ياك، ها اف و اس ياك فوالا، ها اس تساوي فوالا. هنا قال طلع لي في اليوتيليزاتور من لونساه تكريو لي الفاريابل الفلانام ديالو اكري دوني ان لونتي، قلت لي عطيني واحد لونتي داكشي اللي عطا ليا غنسجلو في ان. دونك مثلا اليوتيليزاتور غيعطيني العدد اللي هو 6 ياك، ابخي غادي نحطو في ان ياك، ابخي اكريغ دوني لا بويسونس غيتافيشي لي دوني لا بويسونس، يعرف انه خصو يعطيني واحد العدد ديال البويسونس. ابخي داك العدد اللي غيعطي ليا غنستوكيه في ام، مثلا عطاني 4 هي 6 أس 4 ياك. ابخي غادي يدخل اس، هاد لافيكتاسيون اس غتحط فيها زيرو، سير دقه دقه وغادي كتخدم في تقدر ديرو في ورقه في ستيلو باش تعرف انت كيفاش كتخدم. دونك بوغ اي لاول مره غندخل لهاد لابوكل كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، اول مره دخلت هاد لابوكل اول مره دخلت هاد لابوكل شنو غدير لي؟ اول مره غتحط في اي واحد تحطها ليا في واش غتعاود ديرها؟ لا غنعاود نخرج من لابوكل ونرجع ليها شي نهار ولا ترجعات ليا بشي حاجه غادي يعاود يحط ليا اي يحط فيها واحد ام شحال عندي فيها اخويا؟ عندي فيها 4 عطاني اليوتيليزاتور 4. هاد لابوك شحال تدور من مره؟ 4 المرات، 1 2 3 4 و5 ما غاديش يتحقق الشرط ما غندخلش هنا دارت 4 المرات. اف غادي نحط فيها 1 وغادي نقول لكم علاش وغادي تفهموا معايا علاش دخلتها لداخل. اف حطيت فيها 1 ياك، ملي دخلت لابوك اف حطيت فيها 1، ابخي دخلت الانستركسيون الثانيه لقيتها واحد لابوك. واش هاد لابوك غتبقى غتخرج من هاد لابوك؟ لا جالس الاول واش غدير؟ غتدخل هاد لابوك غتاخد هذيك الفاريابل عطنا شي لا هو جي وتحط لها لي اول مره واخر مره 1 فوالا، لاول مره واخر مره حطيت لي في جي 1 اي شحال عندي فيها خويا؟ هنا عندي فيها 1. هاد لابوك شحال غدور؟ من بحال قلت لي انا من 1 حتى ل1، ركز معايا وحده عليك ما تلف ما والو، من 1 1 اللي هي اي 1 اي انا اي شحال خليت فيها 1 اللي هي 1 هنا كما كتشوف معايا 1 لواحد شحال غدور المره الاولى محقق الشرط اصغر من او يساوي، اصغر من او يساوي داخل محقق الشرط غيدخل غيدير لي هاد الانستركسيون هنا عندي اي ياك اللي هي فيها 1 غيدخل يديرها. ابخي مني غادي يدير فهم بوغ واش تخرجوا من هنا وهبطت لتحت؟ لا غتقول لي طلع رجع لي البوغ ديالك زيد في جي 1 غتولي فيها 2 بحال ما هكا 2 اي ياك اي فيها 1 واش الشرط محقق؟ لا يعني غتخرج من هنا وتهبط تحت من هنايا ويكمل تو سامبلومون. يعني بحال قلتي هادي تابعه هادي من الاخر، هادي غتبع هادي في الخطوات ديالها. علاش؟ حيت عطيتها يعني في يعني العدد الدورات ديالها العدد اللي واصله ليه الدوره اللي واصله ليها البوغ الاولى تو سامبلومون. هنا اف تخيل معايا دخلت لنا البلوك هذا حطيت في جي 1 قلنا جي 1 اي على عندي فيها 1 تو سامبلومون غادي يدخل ابخي مي غادي يدخل غير لقى اف
اف واش ديجا ديكلاري، ها هي ديجا ديكلاري. ابخي غادي يقلب على القيمه اللي كانت فيها قبل القديمه. اف شحال كانت فيها في قبل؟ كانت فيها واحد، دونك ما يعطينا لا ايرور لا والو، ويضربها ليا في ان. انا غادي ندير لك، غادي يضربها ليا في ان. دونك اف غيضربها في ان. ان شحال عندي اخويا؟ عندي فيها 6. اف القديمه فيها واحد فوا ان اللي فيها 6 تو سامبلومون. فان بوغ غتخرجوا من لابوكل؟ لا، غتمشي ديري فان بوغ وغطلعو هنايا بوغ. والجي شحال يدير فيها؟ شحال كانت فيها؟ واحد، غيدير فيها جوج. شوف معايا، جوج واش صغر من او يساوي اي؟ جوج واش صغر من او يساوي اي؟ اي شحال فيها؟ واحد. لا، جوج كبر قطعا من واحد، يعني ما غاديش تدخل هنا. هاد بوغ شنو غدير؟ غتجري لي على الالغوريثم ديالو، تهبطو تحت من فان بوغ ياك هنا فهاد السطير هذا، فهاد السطير هذا ما فيه والو، غيهبط تحت منه. ها هو واحد السطير عامر غادي اكزيكيتي. غيدير اس هي هادي، وغيشد القيمه القديمه اللي كانت في اس وغادي يزيد عليها اف. القيمه القديمه اللي كانت في اف هي واحد فوا 6، وغادي يزيدها في اس على القيمه القديمه اللي كانت في اس اللي هي 0 زائد واحد فوا 6. ابخي مني غادي يدير هادي غادي يهبط الفان بوغ. واش فان بوغ غتخرجوا من لابوك؟ لا، غتعاود تراجعوا البوغ ديالها. ها بوغ ديالها بوغ اكس، غدير لهاد الاكس غتمشي تزيد ليا في واحد تولي هي جوج. جوج واش صغر من ام؟ ام عندي فيها 4، باقي الشرط محقق. غادي تدخل لداخل غدير ليا اف وغادي تافيكتي ليا فيها واحد. عرفتي اف شحال فيها؟ فيها واحد، فيها واحد فاصل في واحد فوا 6. شنو غندير؟ غادي ندير لها واحد ياك، عاود رجعت هاد لافيكتاسيون افيكتات ليا واحد. القيمه القديمه اللي كانت في اف فين مشات؟ ضربها الخلق، عاود حطيت فيها واحد. علاش انا حطيت فيها واحد؟ انا بحال قلتي بغيت نكتب في واحد الورقه، داكشي اللي كتبت فيها من كتبته في هاد الورقه هادي ياك، داكشي اللي كتبته نشدو ننقلو في الدفتر ديالي ونشرق الورقه ونجبد ورقه جديده. هي من غادي نجبد ورقه جديده كنشرق هذيك الورقه ونعاود نجبد ورقه جديده باش نعاود نكتب فيها داكشي اللي كتبت هنا ونعاود نحطو في الكتاب ديالي. ابخي فان بوغ من طلع لي هنا غتعاود تشرق لي داك الورقه داك البرويه وانا خدمت فيه ونعاود نجبد بوك الاخرى عاوتاني تكتب ليا. وغادي تشوفوا علاش درنا هاد الاف افكتت لها واحد في الحقيقه ديالها شنو غادي تعطيني. دونك هاد البوكل هادي قلنا كدور ليا من واحد حتى لاي. اي شحال عندي فيها دابا؟ وصلت فيها عندي فيها جوج ياك. ابخي اف حطيت فيها واحد، القيمه القديمه ديالها اللي كانت فيها واحد في 6 مشات وتحطات في بلاصتها واحد، يعني عاود ترجعت من البدايه. ابخي بور جي حطيت فيها واحد ياك، حطيت فيها واحد جي غتحط فيها واحد. علاش؟ حيت عاود دخلت لابوكل من مره جديد، راه خرجت من فين بوغ وهبطت من هنا والالغوريثم ديالي طلعني البوغ وعاود دخلني لابوكل. وهاد بوغ ثاني بحال تعاود تيكزيكيتات من المره الاولى، واخا تكون عندي جي فيها 366 غتجي اول مره دخلتي لابوكل عاوتاني وتجي حط ليا في جي واحد. ها هي حطيت فيها جي واحد. ابخي غادي تيكزيكيتي ليا، غتشوف الشرط واش محقق، واش فعلا واحد اصغر من او يساوي اي. اي عندي فيها جوج، يعني واحد اصغر من او يساوي جوج. غدير لي اف القديمه فوا ان. اف القديمه شحال فيها؟ واحد فوا ان اللي فيها 6. ابخي فان بوغ غتخرجني من لابوكل ولا لا؟ ما تخرجنيش، غتطلعني البوغ ديالها. البوغ ديالها شنو غادي تقول لي؟ جي غتزيد فيها واحد. ها هي جي غنسخفت جي حطيت فيها جوج ياك، جوج اي يعني اي شحال فيها؟ غنمشي تحقق لي من الشرط. جي فيها جوج و اي شحال فيها؟ دونك جي فيها جوج و اي فيها جوج. واش فعلا جي اصغر من او يساوي جوج؟ جوج كتساوي جوج، يعني الشرط محقق. غادي ندخلو اف القديمه غتحطها غتضربها في اف وتحطها في اف، يعني اف القديمه شحال كانت فيها؟ واحد في 6 غتزيد تضربها في الان عاوتاني اللي هي 6، يعني القيمه القديمه ونعاود نزيد نضربها في 6 اللي هي واحد فوا 6 فوا 6. وغادي نزيد هذا الشيء من بعد فان بوغ. غادي تعاود تزيد ليا جيب واحد من غنهبط نفوت هاد الانستركسيون فان بوغ. غادي تزيد ليا في جي واحد غتولي فيه 3 عفوا 3. ابخي 3 غادي تطلع ليا الفان بوغ غطلعني الفوق. تشوف لي واش 3 فعلا اصغر من او يساوي اي. اي شحال عندي فيها جوج، دونك جي كبر قطعا من اي من جوج، دونك ما غاديش تدخل. غتجري لي على لابوكل. اش درنا هنا؟ راه خرجنا من البوكل، راه عاودتي رجعتي للبوكل، راه غتعاود تيكزيكيتي لك هادي غتحط لك على اول مره جي واحد. دونك نعاودو
غنهبط لهنا من تحت من هادي، منين شفت من جي ما تحققش ليا الشرط، غادي تهبط وغادي تهبط ليا الاس. اس غتشد فيها تحط فيها القيمه القديمه اللي كانت في اس اللي هي هادي، وغادي تزيد عليها هاد الاف دابا. دونك زيدها اف. اف شحال خليت فيها؟ واحد في 6 في 6 في 6. غتخلي داكشي اللي كانت في اس وغادي دير فيها واحد فوا 6 فوا 6 تو سامبلومون، وغادي تهبط ليا الفان بوغ. واش فان بوغ غتخرجك؟ لا ما كتخرجك غير هاد الشرط اللي قلنا. هاد الشرط هذا ملي غتزيد ليا اي فيها واحد، اي ماشي جي حيت هاد فان بوغ ديال اي، اي غادي تزيد فيها واحد. شحال خلينا فيها قبل؟ جوج مش تراجم جوج، غادي نزيد فيها ثلاثة. دابا ثلاثة واش محقق الشرط ام؟ ام عندي فيها 4 يعني محقق الشرط اصغر من او 3 اصغر من او يساوي 4. اف اش داير عاوتاني تلاقى مع اف افكت لها واحد اخويا، عاود حيد لي هادشي اللي كنت حسبت قبل ودير لي اف فيها واحد. ابخي بوغ، هاد بوغ شحال تخيل معايا المره الاولى شحال دارت لي من دوره؟ دارت لي دوره واحده. علاش؟ اي فيها واحد حيت كتمشي حتى لاي، من بعد جي كتافكت لها واحد كتمشي واحد حتى لواحد، ياك من واحد حتى لواحد. غدور مره واحده، ملي غتولي تجي فيها جوج ما غتبقاش هادي واحد، غتولي بحال قلتي هنا جوج واحد ثلاثة ثلاثة جوج. دونك ديما كيبقى واحد الخطوه ناقصه لي من جمع، يعني ديما جي كتزاد بواحد الخطوه اللي ما كتيكزيكوتاش. دونك اي واحد نعاود باش ما نتلفكمش، غنكمل بوغ اي يعني ولات عندي فيها 3 عبد المستر راجم 3 ام شحال فيها 4. دونك الشرط محقق اف تحطت لي فيها واحد، يعني مشات القيمه اللي قبل باش نعاود نبدا من جديد حطيت فيها واحد. بوغ اي بوغ جي عفوا غتحط فيها لاول مره واخر مره عاوتاني غتعاود تحط فيها واحد. شحال كانت فيها 3 غتمشي ديك 3 وغتعاود تحط فيها واحد. علاش؟ حيت خرجت اخويا من لابوك، الرابوغ خرجاتني من لابوك وهبطتني تحت منها، يعني خرجت هبطت عاد هاد بوغ طلعتني الفوق وطلعت من هنا وعاوتاني رجعت بحال عاود جبت الدوره مالي وعاد رجعت عند ملحان قلت له عطيني فانيده وعاود مشيت عاوتاني وعاد رجعت عند قلت له عطيني فانيده. بقيت كنعاود نرجع عنده، ماشي كنمشي وكنبقى عنده كنقول له عطيني فانيده وكناخذها كنعاود نقول له عطيني فانيده كناكلها قدامه كنقول له عطيني، ولا كنمشي للدار وكنعاود نرجع عنده. دونك مشيت للدار وعاد رجعت عنده جيب معاك الفلوس واخا ما يعقدش عليك وكتبقى حداه. دونك فان بوغ هنا عندي عفوا جي تحطت فيها واحد يعني لاول مره واخر مره عاوتاني. اي عندي فيها 3. دونك هاد لابوك تو سامبلومون شحال غتعاود لي من مره 3. جي فيها واحد جوج 3 واي فيها 3 غتبقى باقي الشرط محقق حتى جي تولي فيها 4. واش باقي الشرط محقق؟ باقي الشرط محقق وغادي تجي لا ولات فيها 4 واي فيها 3 مبقى الشرط محقق غتخرج، يعني اكزيكوتيت لي 3 المرات. نعاودو نديرو هاد ليكزامبل نديرو ليه لا خاص ديالو. دونك جي تعاود تحطات فيها واحد ياك واي خلينا فيها 3. الشرط محقق ولا ما محققش؟ جي شحال فيها واحد ياك واي شحال فيها 3. غتدخل ليا لداخل اف القديمه هي هادي، اف القديمه شحال فيها واحد فوا ان هي شنو هي 6. وغتهبط ليا فان بوغ شنو غدير؟ غتزيد لي جيب واحد. جي شحال ولات فيها؟ من جوج ولات فيها من واحد ولات فيها جوج، تحيدت واحد ولات فيها جوج. جوج واش اصغر من او يساوي اي شحال عندي فيها 3 اصغر من او يساوي اي. هبطت دخلات تعاود تدخل لي الاكزيكيسيون تاخذ القيمه القديمه اللي كاينه في اف، القيمه القديمه في اف واحد في 6 فوا اش فوا ان هي شحال اللي هي 6 فوا 6. ابخي فان بوغ شنو غندير؟ غنزيد لي جيب واحد. جي زادت فيها واحد اللي ولات فيها اللي هي جوج غتولي فيها 3 ياك 3. واش غتيكزيكوتا ولا لا؟ 3 اي فيها 3 وجي فيها 3 واش كيتساووا باقيين كيتساووا. غيدخل داخل اف القديمه واحد في 6 في 6 غضربها ليا في ان غضربها ليا في ان اللي هي 6 غتعاود تضرب ليا داك الشيء في 6 في 6. القيمه القديمه اللي كاينه في اف غادا تهبط لابوغ عاوتاني وغدير لي واش تجي فان بوغ غتخرجك في عمر فان بوغ ما تخرجك غتزيد ديك الجيب واحد. جي شحال غتولي فيها 4 ابخي فان بوغ ملي غتولي فيه جي 4 واش اصغر من او يساوي اي شحال باقي فيها؟ بقى فيها 3 واش مش حقق؟ ما محققاش، يعني 4 اكبر قطعا من 3 ما غاديش تخرج غتخرج لي من البوغ. دابا راه واش درتي؟ راه ما تحققش لك الشرط، راه خرجاتك من لابوك وهبطتك لتحت. اس غتافيكت على اس زائد اف اس اللي هي القديمه ولا اس ديالنا كامله غتاخذ القيمه القديمه اللي فيها اللي هي هذه وغادي تزيد عليها اف دابا اللي عندك زائد غنديرها بين قوسين ونكوبي هاد القيمه اللي عندي هنايا كوبي
وباست. هاد بين قوسين راه غير باش كنعزل لكم هنا. دونك هنا راه ممكن انك ديروا زائد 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 ديالكم باش يبان لكم. دونك زائد اف اللي حصلنا عليه دابا. دونك اس لاحظتوا معايا دابا ولات فيها 0 زائد 1 في 6 زائد 1 في 6 في 6 زائد 1 في 6 في 6 في 6 في 6، يعني 3 مرات خدو كتزيد بواحد 6. المره الاولى حسبات 1 في 6، المره الثانيه غتجمع لك 1 في 6 في 6، والمره الثالثه 1 في 6 في 6 في 6. دونك هنا غتولي عندك 6 أس 1 6 أس 2 6 أس 3 6 أس 4 زائد 6 أس 5 زائد 6 حتى لهذاك الأس اللي عطاني لوتيليزاتور. دونك حتى لهنا نتمنى ان الفكره تكون وضحت لكم، ونتمنى انكم تخدموا مزيان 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 لي بوك اللي مبغيكي باش تخدموا بهم. يعني تحاول تخدموا، حاول تخدم تمارين، وحاول دير يعني لا تراس ديالك باش تعرف شنو واش عندك شي، يعني واش داك الشيء اللي كتكتب فيه صحيح ولا غلط. دونك انا الا مشيت كنحط في اس كنجي كنلقى اس عاوتاني افيكتات ليها عاوتاني لها زيرو، مشات لي القيمه اللي كانت عندي قبل. دونك عندك خطا، خصك تمشي تقلب على داك الخطا فين كاين. دونك انا غادي نمشي ندير لكم واحد الخطا هنايا، واسمحوا لي الا طولت عليكم بزاف، انا حيت بغيتكم انكم تفهموا الميكانيزم بحال ما كدقه كنهبط فهم بور كتزيد وحده كتزيد وحده كتزيد وحده، يعني باش تعرف بان الالغوريثم راه بحال ما كخدام، غير هو يعني البروسيسور ولا الاورديناتور ديالنا راه بحال ما كخدام دقه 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 دقه، غير هو خفيف كيديروا من دغيا بحال دابا ديك جي كنقول لك فهم بور هبط فهم بور فهم بور كتطلعوا الفوق كتزيديه جي وحده كتمشي تحقق من الشرط. هادشي كيديروا هو بحال ما هكا، ولكن بسرعه ما كتخيلهاش انت. دونك انت باش تغلب عليه، دونك هذا الميكانيزم يكون عندك في دماغك بحال ما كيفاش كيخدم البروسيسور. غادي نمشي ندير لكم واحد البوغ هنا باش تعلم انك تخرج، يعني تحاول تلقى الحل ديال المشكل ديالك. دونك انا تخيلت معايا انا اللي بغيت كل مره اف نعاود ندير لها واحد باش نعاود نحسب فيها، حيت لا بوك اللي كتبقى تعاود دور ليا واحد 6 المرات مثلا. هاد المره دارت لي 3 المرات غتبقى دير ليا واحد في جوج واحد في جوج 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 في جوج. ابخي كنجمع داك الشيء اللي حسبات ليا وكنجمعو في واحد الاس. ابخي انا بغيت ديك الاف تعاود. دونك هنا الا مثلا انا شديت هاد الاف وحطيتها هنا كيف ما درت هذيك اف هنا، مني غادي تحسب في الاول المره الاولى 1 في 6 ياك، وغتدخل لهاد البوغ دخلت هنا وحسبات هادي دارت المره الاولى، يعني 1 فوا 6 اف فيها 6 1 في 6. ابخي فان بور خرجاتك دخلاتك عاوتاني دخلتي لهنا هاد الاف ما كتبقاش تعاود لك. دونك هنا كتبقى تعاود ترجع اف كتبقى فيها ديما هكا 1 في 6 في 6 في 6. غتشد لك هاد 1 في 6 في 6 في 6 وغتحطو لك هنا وتعاود تجمعو لك هنا. كيوقع لك واحد لو بوغ، واش فعلا هو هذا التمرين اللي بغيتو انا يقدر يخرج لك بحال ماك واش هذا هو فعلا هو التمرين اللي بغيت؟ هذا راه 1 في اس 4 وهذا راه 1 وهذا راه 6 اس 8 ولا 6 اس 12. دونك هنا فين خصك تتعلم الحل ديال البروبليم ديالك. دونك انت خصك تبقى تقلب على داك الحل فين توصل ليه ودير لا تراس وتشوف واش انك وصلتي لداك الحل. دونك مع الوقت انك من حدك وانت كتخدم في لي زيكزارسيس، ونتمنى هاد لي زيكزارسيس اي تمرين تخدموا راه الا خدمتي راسك راه غتجي تلقى راسك خدمتي بواحد الطريقه ولا واحد الفكره اللي عندك انت راه تقدر تخدموا بشي طرق اخرين وغادي تقول لي هو خرجته وانت درتي ليه هكا وانا درت ليه هكا. صحيح عندك كل مره كيفاش كتخرج التمرين، ولكن فين تميز الغوريثم ولا فين كتميز بروغرام على بروغرام هو الطريقه ديال انني كيفاش حليتو. الاكزرسيس اللي كان قبل كنت كنشد واحد البوكل وكندورها يعني واحد العدد معين وكنجمع في واحد الاف واس اف واس داكشي اللي جمعت كنحسب. دونك هاد لي بوكل خفاف بوكل طق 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 كيدور دغيا بالخف، بوكل بقى تجمع فاريابل زيدها حط هنا زيد هنا. المهم البوكل عندك كيبقى البروغرام ديالك ثقيل. دونك الكفاءه ديال البروغرام يعني كيتميز كل بروغرام على بروغرام بالسرعه والكفاءه ديالو. دونك الكفاءه والسرعه من بعد تعلم انك تحل المشكل توصل لهذاك الحل ديال هذاك المشكل اللي عندك. وما نطولش عليكم بزاف، نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وسمحوا لي بزاف طولت عليكم في هذه الحصه. اللي عنده شي سؤال وانا متاكد انه يكونوا باقي عندكم اسئله في لي بوك الامريكي، ومؤكد انه باقي ما عندكمش ديك الميكانيزم ديال انك كيفاش انت تحل البروبليم ديالك، يعني انت تلقى الحل ديال واحد المشكل. يعني قبل ما تشوف لا سوليوشن انت خصك تمشي دير واحد لابوك اللي غتحسب لك هذه طاف. دونك داكشي مع الوقت غادي يجي، وان شاء الله كنوعدكم اي سؤال عندكم غادي نجاوب عليه. تخلي لي في كومونتير في فيسبوك في نيميرو التليفون اي حاجه مرحبا بك، بغيتي تجي للدار مرحبا بك.